ما شاء الله فيديو جاب لا شين يعجبكم بواحد لا فيديو اون كولابوراسيون مع لا بيل منى د لا شين مراكم بوتي كندا. دونك منى من اكثر اليوتيوبرز اللي صراحه عزاز عليا بزاف بزاف واللي كيعجبوني واللي متبعهم اكثر وحده هي صراحه سورتو في سناب شات. يعني سناب شات نتاعها رائع. انا اول سناب كنشوفو ملي كندخل زعما لابليكاسيون هي ديالها فريمون مرا رائعه تري تري كول سبونتاني على اكثر من الطبيعه ديالها. فريمون كتعجبني لا بيرسوناليتي ديالها بزاف بزاف. اي دوكو من جاتنا هذا الاقتراح اننا نديرو اون كولابوراسيون شي فيديو سيتي افيك غران بليزير. داك النهار المونه ونهار الفرح على الراس والعين فريمون كتعجبني بزاف بزاف. اليوم بغينا ندير لكم واحد لا فيديو اول دونك نبارطاجي معكم اخر حوايج اللي خدينا شنو عجبونا فوالا دي بتي تروك هكذا اللي خديناهم نبارطاجيو معكم في هذا الفيديو هذه. منى لاشين ديالها غتلقاو في لا بار دانفورماسيون وحتى لا فيديو ان شاء الله اللي غادي دير حتى هي كلشي غتلقاو في لا بار دانفورماسيون. دونك متنساوش انكم تشوفوها وتشوفوا لا فيديو ديالها. الا مهتمين باغيين نشوفوا انا شنو غنوريكم في هذا الاول هذا شنو خديت شويه ان بو دو تو ماكياج فيتمون فريمون كاين شويه من كلشي. بقاو معايا سالتين. كنتو اول مره كتشوفوا هاد لا فيديو هذه ما تنساوش انكم تابوناو معنا باش يوصلكم الجديد نتاع كل فيديو. ودابا نبداو تو سويت. اول حاجه نبدا نوريكم فيها هي لي برودوي دو سوان والماكياج سورتو. دونك بغيت نبارطاج معكم شي حويجات اللي خديت. اغلبيه تاع السؤال اللي كيجيني صراحه هو ملي خديت الماكياج سورتو حنا عندنا هنايا في وجده. دونك خديتو في البارفيمري نتاع العربي اللي جايه في سوق طنجه. غتلقاو كلشي في لا بار دانفورماسيون حيت اونفان دار اون باج فيسبوك. دونك الحمد لله راه في لا باج فيسبوك سيروا شوفوها خليو له دي ميساج ولا سولوا شنو ما بغيتو في اي برودوي راه كيجاوبكم. وانا حيت ما يمكنش نعقل البري تاع كل برودوي راه ما يمكنش كنعطيكم التقريب ولكن ما نعقلش على البري اكزاكت. دونك فوالا كلشي راه غتلقاو في لا بار دانفورماسيون لايكيو لا باج ديالو وسولوه. دونك كلشي غادي يقولوا لكم. اول واحد غادي نوريكم برودوي هو هذا تاع لو بوتي مارسي اللي صراحه كنت باغي نجربو بزاف بزاف. سمعت عليه ما نعاودكمش شحال من مره سورتو في يوتيوب البنات بزاف كيستعملوه. دونك هذا لي هيدراتون بور لا بو كي تري تري سيش فيه البور دو كاريتي فيه لامون دو دوس وفيه لويل دارغون. دونك على حساب لي كومبوزيسيون ديالو المكونات ديالو باينه غادي يكون زوين صراحه. مازال ما جربتوش دونك مي اكيد نجربو غنهضر لكم عليه في مي فافوري ولا في مي برودوي فيني. دونك نقول لكم رايي ديالي عليه. هذا ما غاليش بزاف يمكن كيدير 55 درهم ولا بحال هكذا وتقدروا تلقاو حتى هو في كارفور ولا حتى في مرجان كيكون هذا البرودوي هذا. خديت واحد الفيرني تاع جولدن روز كنت وريتكم في لا فيديو تاعي تاع لي برودوي قل من 100 درهم اللي عجبوني بزاف. دونك وريتكم هذا كان في الابيض. هنايا خديته في واحد الروز نيود واعر بزاف. عجبني الفيرني عجبني لابليكاسيون ديالو عجبني كيشد مزيان. دوكو وليت خديت فيه واحد اخر في لا تانت لا بلوتو في لا ريفيرونس 09. عجبني صراحه هاد لي كولور اللي كيكونوا خفاف باردين كيجيو مع كلشي. بالنسبه للفيرني تاع جولدن روز كيدير 25 درهم دونك ماشي غالي بزاف ولكن فيه لا كاليتي. خديت واحد الروج عليهم تاع فلورمار. دونك فلورمار صراحه واحد المارك اللي كنحاول كل مره نكتشف فيها منتوجات اللي هما جداد منتوجات فريمون غزالين رابور كاليتي بري توب. وهاد لا مارك هذه فيها الكاليتي دونك فريمون واعر. هنايا خديت واحد الروج على ليفر. اول حاجه نهضروا فيه هي الباكاجينغ صراحه واعر بزاف. دونك دوري تري تري كلاس. دونك هذه لا غام تاع ديلوكس كاشمير. دونك ليبستيك ستيلو دايره بحال هكذا كيجي الروج على ليفر واعر دونك نيود كما كتشوفوا غزال. بالنسبه للبنات اللي هما سمرات بحالي كيجي بلوتو بحال اللون تاع البشره ديالكم ولكن بالنسبه للبنات اللي كيكونوا بويض كيجي بلوتو روز هكذا بيبي تري تري كلير. دونك فريمون زوين. بالنسبه لا ريفيرونس انا خديت في ابسولوت نيود. دونك هذا فريمون زوين بزاف بزاف. دونك عجبني كيدير يمكن 80 درهم ولا ما كيخليش مثلا شنايف ناشفين ملي كديريه كيرطب لك الشنيفات ديالك كياخذ دغيا لا كولور نتاع لي ليفر ديالك. دونك عجبني بزاف. عطيني من لا مارك جولدن روز خديت هنايا واحد الايلاينر داير بحال هكذا. دونك ايلاينر فوتر عنده راس ديالو بوانتو. هذا خديته صراحه على الراس ديالو حيت بان لي هكذا بوانتو دونك يكون ساهل في لابليكاسيون داكشي كامل. ما غاليش بزاف هو كيدير 55 درهم ولكن استعملته صراحه واحد جوج تاع المرات ما عجبنيش بزاف بزاف. دونك فوالا ابري غادي نستعملو اكثر واكثر ونهضر لكم عليه في فيديو بار لا سويت مي ماشي شي حاجه توب يعني بون بار لا سويت كيما قلت لكم اكيد غنهضر لكم عليه ونعطيكم رايي ديالي ليه. اخر برودوي احسن برودوي صراحه للتالي حيت انا ما عندي حتى شي برودوي ميكاب ولا شنو ما بغا يكون يعني نتاع دو لوكس يعني تاع دي مارك مثلا تو فيش لا اوربان ديكي ولا شنو ما بغا يكون. اغلبيه تاع لي برودوي تاعي تاع دي غران سورفاس لوريال ميفولين ولا بحال هكذا. صراحه كنت باغيه بزاف بزاف ناخذ شي برودوي تاع تو فيس. لقيت هذه بيتر دان سيكس دونك توجور في لا بارفيمري اللي قلت لكم الماسكارا. اي فوالا نقدر نقولوا هذا اول برودوي ديالي اللي شويه بين قوسين غالي ولكن كمان تاع دي مارك اللي باغيه نجربهم صراحه بزاف بزاف. دونك عجبتني صراحه الماسكارا. الباكاجينغ غزال بزاف ملي كتختي راه واو فريمون واعر. دونك فوالا الماسكارا جو بونس كتعرفوها كاملين ولا سمعتوا بها. دونك دايره بحال هكذا ماسكارا فريمون زوينه بزاف كتعطي لي سيل غزالين كتفرقهم مزيان ما كتبقاش هكا دي باكي مثلا في الشبال ديالكم فريمون واعره بزاف بزاف. دونك هذه اول برودوي تاعي تاع تو فيست.
يس انا نوريكم واحد لاباليت نتاع جولدن روز، لاباليت نتاع لي فاغ بوبيير اللي بزاف منكم من وريتها لكم في سناب شات عجباتكم وحماقيتو عليها. دونك باليت فريمون زوينه فيها 24 كولور، يعني 24 فاغ بوبيير واعره بزاف، رابور كاليتي تري توب. دونك انا خديتها في لا تانت 01 دونك ديال ريفيرونس ديالها. الباكاجينغ تاعها فريمون زوين، بحال بيسي صغير دير بحال شي بيسي صغير. واش نوريكم الكاجي الاولى هي بحال هكذا بيضه فيها انا جولدن روز بالذهبي، نوريها لكم. دونك كتفتحوها دايره بحال هكذا، فيها 24 كولور 24 فاغ بوبيير، فريمون واعره بزاف بزاف حمقتني. نقول لكم باللي فوالا ماشي كاليتي نتاع دو غروند مارك، يعني ما شفت نفسها لي تو فيش لا نفسي اوربان ديكي كوميم لي فاغ بوبيير، يعني ماشي بيغمونتي بزاف كوميم بودرو، ولكن عندك بزاف نتاع الالوان اللي تقدري تلعبي بيهم اللي تقدري ديريهم. يعني بالنسبه لديبيوتونت ولا عندك مثلا بوتي بودجي بغيتي تبداي ديري لا كوليكسيون تاعك تاع الميك اب، فريمون هذه واعره فيها 24 لون كما كتشوفوا، والوان اللي كوميم زوينين. كنهضروا مثلا شوفوا في هذا كيحمقني انا، هذا البوردو هذا واعر، فيها المارون بالدرجات ديالو، فيها دي فاغ بوبيير اللي هما مات، فيها دي فاغ بوبيير اللي هما ايريزي، فيها واحد البلون هنايا مات غزال بزاف، فيها بحال وحدين تقدري تستعمليهم كهايلايتر، كاين لي بلو كاين الموف، فريمون واعره بزاف هاد لاباليت هادي. ولكن كوميم يعني ماشي كاليتي اللي هي توب، ولكن بالنسبه للمبتدئات ولا بوغ تو فيغ بليزير ولا تلعبي هكذا في اللوانات هادي غزاله بزاف. كما تكون البخي نتاعها كيدير 230 درهم. نوريكم شنو خديت من سيت الي اكسبريس. بزاف منكم كتسولوني على لي سيت ازياتيك شنو كناخذ من عندهم. الاغلبيه صراحه انا كناخذ من الي اكسبريس. علاش؟ كيجيني بلي لي بري تما كيكونوا الاغلبيه هما اللي ناقصين، يعني مقارنه مع لي سيت ازياتيك اخرين هو الاكثر سيت كيدير لي بري ناقصين. اكثر سيت انا بالنسبه ليا كيوصل داكشي كامل اللي كنكوموندي من عندهم. مره اخرى كنعاود نقولها بلي ماشي بارتنيريا ولا شي حاجه، ما عندي حتى شي علاقه به، ولكن انا ملي بديت درت لاكارت انترناسيونال كنكوموندي من عندهم، كيعجبني الجوده تاع لي برودوي ديالهم داكشي كامل. بزاف منكم كتقولوا لي كيفاش كديري تكوموندي من سيت هذا. انا غادي ندير لكم تاع لو سيت الي اكسبريس، حيت كل سيت وكيفاش كتكوموندي من عنده، كل سيت والطريقه ديالو. ولكن غنوريكم ان شاء الله في اون فيديو انا اكثر طريقه امنه باش كيوصلوك لي برودوي ديالك. خصك تهتمي بواحد التفاصيل نقدروا نقولوا بين قوسين صغار، مثلا تقراي لي كومونتير انا كتشوفي شحال تاع لي زيتوال على كل برودوي داكشي كامل. دونك ان شاء الله ندير لكم اون فيديو تري بروشينمون باسكو فوالا بزاف كطلبوها مني. مي انا غنوريكم شنو خديت من عنده باسكو فوالا كنحاول كل مره ناخذ شي حوايجات اللي هما جداد. الصراحه كنكون تري ساتيسفيت راضيه على كل كوموند كنديرها. دي فوا كيكونوا لي برودوي كثر من اللي توقعت زينين. دونك غنبارطاج معكم دابا شنو خديت. نبدا لكم بالكود كور باسكو فريمون سي ان كود كور. هذا شفتو وخديته وكومونديتو في السيت، ولكن ملي وصلني واو. شوفوا لي هذا الكولي هذا يا البنات، هذا فريمون سيتي ان كود كور. ملي شفتو كيحمق. لا فينيسيون ديالو ما يمكنش تصوروها بواحد الطريقه غزال بزاف. كيدير 3 دولار وشي حاجه، يعني كنقولوا حنا 30 درهم. دخلنا عليكم بالله هذا تشري 30 درهم في شي باج فيسبوك ولا تشري 30 درهم برا؟ نو، كيدير 30 درهم. غزال، ما جاتني حتى شي حاجه طايحه منه. هنايا فيه بحال هكا بحال الريبون كيتشد وكتحطيه، حتى تكوني لابسه شي عبايه ولا شي شوميز ولا شنو ما بغيتي تلبسي معاه، اون فوا كتحطيه راه كيبدل كلشي رائع. اكثر حاجه عجبتني صراحه هي لا كاليتي، رابور كاليتي بري توب. وان شاء الله كلشي اللي غنخلي لكم في لا بار دانفورماسيون تاع هاد لي برودوي هادو اللي خديتهم. دونك سيروا شوفوا لا بار دانفورماسيون باش تلقاو لي ليان. دونك فريمون هذا عجبني بزاف. واحد خديته هو كولي نقدروا نقولوا بين قوسين بازيك عادي، كيعجب الاغلبيه. كيجي فيه بحال هكذا مثلثات كحل، حتى هو الكاليتي ديالو توب، ما كانش حتى هو غالي. البخي راه ما يمكنش نتفكر كلشي. غادي الا قديت غنكتبها لكم هنايا في المونتاج، الا ما قديتش سيروا لا بار دانفورماسيون كلشي غتلقاو لي ليان لي بخي. دونك كلشي غيكونوا في لا بار دانفورماسيون. دونك ما تنساوش انكم تشوفوها. دونك داير بحال هكذا جاي في التهديد، فيه هنايا نوار، كيجي حتى هو غزال بزاف، كيعطي لي فيه ديالو، كيجي سامبل تقدري تلبسيه مع اي حاجه، حتى هو كيمشي فريمون مع كلشي. يعجبني الصراحه بزاف، ما غاليش. الا يكون يكون داير شي 19 درهم ولا بحال هكا، ولا كاليتي فريمون طاب. نوريكم شنو جبنا في بوكل دوغي، بيسكو اختي مدمنه صراحه حلقات، مدمنه حلقات بدرجه كبيره. دونك ما يمكنش ندوزو شي كوموند ما نجيبوش فيها حنا لي بوكل دوغي، هذه امبوسيبل. دونك هنايا خدات واحد الحلقات شويه ستيل تقليدي غزالين بزاف، حتى هما فريمون واعرين، فينيسيون غزاله، ما فيه حتى شي حجره اللي هي طايحه. دونك فريمون زوين في شي مناسبه، ولا مثلا تلبسي حتى هو مع شي شوميز بواحد ستيل يكون كوميم شيك، وهذا يجي غزال بزاف. فيه هكذا رسيمات لي ديتاي كلشي فيه زوين. دونك هذا في النوار والذهبي، وفيه هكا حجرات في لارجونتي. نشوفوا دي بوكل دوغي اخرين اللي تا هما زوينين، كما كتشوفوا بويض كبار كيجيو فريمون راه باينين في الودن. فيهم حجرات هما في لارجونتي، توجور لا فينيسيون واعره، يعني ما كاينش شي حجره اللي هي طايحه، كلشي في بلاصتو. فيه هنايا الذهبي زعما لي بوكل دوغي، هادو ما غاليينش بزاف، لي ديتاي
فيهم فوق بحال النجيمه بحال هكذا كتجي في الودن وافقي عاد كتنزل الوريضه. دونك واعرين بزاف. انا اكسبريس خديت هادو اللي صراحه غير باش نجربهم، ولكن سولو لي كوموندي منهم عجبوني بزاف، عجبني الستيل اللي كيعطيو، كيجيو بحال هكا شي فرع تاع شوريقه بحال هكذا غزالين في لارجونتي. هادو شنو كديروا، هادو مثلا شفتوا في الكول تاع لا شوميز ديالكم يكون سامبل شنو ما بغا يكون كتحطوهم بحال هكذا كيجيو غزالين. لبستهم في لا فيديو اللي درت انا وريم تاع اللي درنا تاع كيدولو دو شكون فينا بجوج تاع الطاق. لبسوا فوق لا شوميز كيجيو غزالين كيبدلوا لو لوك نهائيا رائعين، وفيهم بزاف نتاع لي شوا في لو سيت. دونك هادو سولو لي كوموندي منهم، دونك ما كيجوش المهم ما كيجوش هنايا كيجيو هنا، مي باش يبان لكم كتحطوا بحال وحده هنا وحده هنا، وفي هنايا بحال القفيله ديالو كتدخليها باسكو فوالا بحال ليبرا، ومن بعد كتجيبي هذه وكتبلعيها باش كتبقى شاده. دونك بحال ستيل باج ولا شي حاجه واعر بزاف فريمون هادو كيحمقون. خديت واحد الرونجمون اللي صراحه توقعته كبير على هكذا مي جا صغيور، دونك مقارنه مع يدي جو بونس كو باين لكم. هذا كيجمع لي بوكل دوغي، دونك رونجمون تاع لي بوكل دوغي كما كتعرفوا اختي كثرت اللي كتشري ما لقاتش فين ديرهم باسكو فوالا بغينا ننظموهم شويه، مي كوميم هذا صدق كينفع ما كاينش مشكل. جمعت فيهم دوك الصغيورين ديالها. ملي كتمشي تشري لي بوكل دوغي ديالك كتبقاي تختاري كيكون موجدهم لك هكذا في واحد الرونشون، دونك نفس الشيء كيكون عندك. مي هادو المره الجايه نولي نقلب على الكبار ديالهم باسكو غزالين كينظموا، عوض ما تكوني مثلا ديرتهم غير شي بواط هكا تبقاي تقلبي على وحده اختها، دونك انا كتقدري تنظميهم هكذا بحال مثلا جوج بجوج كيجي زوينين بزاف. 24 حلقه يعني جوج بجوج. نوريكم شنو خديت من سيت جوميا با ام ا. انا صراحه جوميا كنكوموندي من عندهم بزاف، كيعجبوني لي بروموسيون دي فوا اللي كيكونوا دايرين، كيعجبني حويجات كيكونوا رابور كاليتي بري زوين فريمون. و با مال دو فوا كنبارطاج معكم في لي ريزو سوسيو شنو كناخذ من عندهم ولا ملي كتكون شي بروموسيون زوينه. هنا خديت هاد المره لي شوسور. اول حاجه نوريكم شنو خديت. خديت انا خدات اختي وماما هذا، دونك ما عادش نقدر نوريكم في هاد لا فيديو هذه نوريكم انا شنو خديت، ولكن بغيت ندير شي حاجه بين قوسين بيسكو كنكوموندي من عندهم مزيان. من هاد المره كان وقع لي مشكل ماشي مره ماشي جوج في لي بير دو شوسور. كنكوموندي حاجه في البلو كتجيني ملونه يعني يعني اون كولور. كومونديت واحد لا طاي واحد البوانتور جاتني بوانتور اخرى. فريمون وقع لي بحال هاد المشاكل هادو دي فوا يعني ديما كندير لهم ريكلاماسيون في لاباج فيسبوك ديالهم. دونك فوالا وقع لي هاد المشكل هذا فيهم. واحد المره كومونديت واحد البوط في شكل جاني بوط لا علاقه، دونك مانيش عارفه وقع لهم شي مشكل. هاد المره ما كنتش تري ساتيسفيت من لا كوموند ديالي، واخا عجبوني لي برودوي ولكن ما كنتش تري ساتيسفيت حيت كيوقع هذا الخطا هذا ما عجبنيش حيت انا بغيت الحاجه في هذا الشكل، دونك تجيني في هذاك الشكل. سينو كيعجبني لي برودوي ديالهم، كيعجبوني لي مارك اللي كيديروا. فوالا هذا كوميم يعني كتلقاي واحد السيت اللي كتقدري تكوموندي فيه يعني بين قوسين في المغرب، يعني كوميم سيت يكون قاد وفيه لي برودوي هذا، دونك مزيان. هنا خديت من عندهم واحد لا مارك تاع ليلي تشوز. دونك هذه انا خديت هذه عامين من عند جوميا ولا اشمر ولا ما بقيت عاقله، مي خديت هاد لا مارك تاع لي تشوز. خديت نعاله تاع الصبع ضربت بها يا البنات كنقول لكم شحال مشيت بها وراني عاقله. داك الوقت كنا مسافرين راه مخلينا من مدينه وكنلبسها غير هي تالمون كونفورطابل وفيها غير الصبع. عرفتوا كتجي الصبع يعني بين رجليك، قلت غادي تقطع لي. انا عمري ما كنت كنحس يعني بالراحه في هاد الانواع تاع النعايل، ما تقطعت ما صرا لها والو وبقات معايا شاده معايا حتى نسيتها واحد النهار. دونك مي واعره بزاف عجبتني هاد لا مارك، دونك ديما كنكوموندي من عندها النعايل. هنايا خديت في نفس الستيل ولكن هاد المره شويه دونك دايره بحال هكذا نوريكم. كتجي دايره بحال هكا كدير صبعك هنا. دونك هذا انا كنخاف صراحه كنقول شنو غتخليني بالزنقه، ولكن في هاد لا مارك ما كيصرا حتى شي مشكل. دو تري بون كاليتي، وهذه ما كانتش غاليه، خديتها يمكن شي 70 درهم ولا واعره بزاف. وهنايا فيها بحال الضفيره في لارجونتي. اختي خدات اختها ولكن انا خديتها في النوار وهي خداتها في لارجونتي. واعره بزاف وماشي غاليه بزاف ولا كاليتي فريمون واعره بواحد الطريقه اللي ما تصوراش. دونك فوالا هادي طالون توجور مسيت نتاع جوميا. دونك هادو لي طالون اللي شفتوني لابسه في لا فيديو تاع جيت ريدي وذ مي نتاع العرس، دونك هما اللي كنت لابسه بزاف منكم عجبوهم. دونك هادو ما خديتهم من جوميا، خديتهم 100 درهم 99 درهم ولا نتاع لا مارك ايرين. دونك هادو هكذا كتشوفهم غزالين واعرين، ما نهضروش على الكاليتي داكشي كلشي غزال. حاجه وحده اللي ما عجبتنيش ماشي كونفورطابل نهائيا. فوالا بور لو بري كوميم ما كتوقعيش شي حاجه اللي كتكون توب، يعني كوميم واش تلبسي بيهم وتبقاي تجربيهم، ولكن ديجا العلو شويه عاليين دونك ماشي كونفورطابل. ماشي داك النوع تلبسي بيه وتقولي غنمشي للعرس وتبقى لابسهم في رجليا وهذا. عندي دي طالون اخرين اللي تري كونفورطابل راه نقدر نلبسهم نهار كامل ما كنحسش بشي حاجه. هذا فريمون وجعني ديجا ما فيش هذيك البلاتفورم ديالو، دونك كيجي رجلك على الارض وخا فيه واحد البونج وهذا كوميم مي ماشي كونفورطابل. يعني تلبسوهم يعني كوميم ستيل اجوتيهم لا كوليكسيون ديالكم ولا يعجبكم غير هكذا نظرا زوينه، مي باش تقولي لي غادي نلبسو في مناسبات ولا توقعي انهم يكونوا كونفورطابل
نهائيا، لا هو لا وحدين اخرين خدات اختي وهذا ماشي كونفورطابل. دونك فوالا ندوزو للكسوه. كنظن بلي كاملين كنبغيو هاد لابارتي هادي نوريكم شنو خديت. انا الاغلبيه كتسولوني اما خديتي حوايج ملي كتاخديهم. كناخذهم من مروه، من كيتو. دونك بناتي وجده مروه راه حدا كيتو في كارفور، دونك عندنا في كارفور وكاين في مرجان. كيتو كاين غير في كارفور ما كاينش في مرجان. كناخذ من زارا، والثالثه ياماندا، رابعه بليتو ياماندا. دونك هادو هما 4 تاع لي مارك اللي كناخذ من عندهم. اول حاجه حيت حنا في وجده ما عندناش لي مارك، يعني لي مارك اللي عندنا هما هادو، يعني ما عندناش ملي كنمشيو نشريو مثلا شي زارا ولا شي برشكا ولا ما كاينش هنايا، غير الا ما كان مثلا شي بوتيك هما كيجيبوا دي بياس ولا. دونك هادو هما اللي عندنا وهادو هما الاغلبيه اللي كناخذ من عندهم بالنسبه للبنات اللي كيسولوني. دونك هنايا اول وحده خديتها من كيتو، وهذا كود كور ديالي بدون منازع، واعر بزاف بواحد الطريقه ما تصوراش، حيت ديجا كنت خديت من عند مروه ديالهم في نفس ستيل. دونك كيجي بحال هكذا، خديته في البلو مارين وعجبني. بون ماشي نفس لي ديتاي وداكشي كامل، ولكن نفس ستيل. دونك كيجي بحال هكذا، كتلبسوه كيجي مفتوح ما فيه لا قفاله لا والو. الفوق توب كومي مرطب، والتحت بحال لي ترونسبارون. كيجي هكذا خفيف رائع، فريمون عجبني بزاف، سورتو في النوار لا كاليتي ديالو زوينه. دونك هذا خديتو كان بروموسيون 180 درهم 179 درهم عوض 219. انا لا كاليتي تاع كيتو كتعجبني بزاف بزاف، لا كاليتي ديالهم غزاله بزاف، وكاين عندهم حويجات اللي هما زوينين. دونك كيجي بحال هكذا، غنوريكم في الفيديو كيفاش كيجي ملبوس داكشي كامل. واش كيعجبوني صراحه هادو سيكو تقدري تلبسيه في ستيل سبور، مثلا مع سبردينه، تقدري تلبسيه مع شي طالون اون ميم طون تعطي شي لوك اللي هو كلاس، تقدري تلبسيه مع لي بوت، تقدري تلبسيه تحت منه شي حاجه اللي هي مثلا شي كول هكذا غليظ، تقدري تلبسيه تحت منه غير بودي خفيف، تقدري تلبسي تحت منه دي شوميز. يعني عندك واحد لو شوا ما تصوريش، واون فوا كتلبسي ديك لابيس كتبدل لك نهائيا اللوك ديالك. دونك هذا هو صراحه اللي كيعجبني الاغلبيه في هادو. وعندهم دوطخ كولور، عندهم البيج، عندهم الغوز بودري، هادوك سولو اللي ناخذهم. اللي هنا خديتها سي اون شوميز هي من لا مارك كيتو، هذه فيها المارو بحال الكرونا، وهنا فيها البلو. عجبوني هاد لي كولور، انا مش عارفه شحال من كتكون غريبه كتعجبني. دونك البلو سيال ولا بلوتو البلو توركو مع هاد لي كولور هادو، كيجي بحال هكذا فريمون زوينه. وفيها حتى تحت نفس الديتاي، عجبتني. يعني تقدري تلعبي فيها في الفولاغ شنو ما بغيتي، حتى هي كتجي خفيفه تاع كل يوم، هي وجين ومثلا دي بالغين، ولا هي وجين ودي بوت، يعني سامبل كتجي غزاله حيت ديجا هي شارجي. دونك ما تحتاجش شي حاجه اللي هي كثيره بزاف. دونك بحال هكذا دايره. واحد لا شوميز نتاع مروه بين قوسين، راه فيها هنايا الفوندو تاع قسطوق الا شفتوه. دونك هذه نتاع مروه، هاد البروش ما فيهاش، انا شفت واحد البروش خفيف صراحه. انا بحال لي شوميز اللي كيكونوا طوال كيكونوا خفاف كيكونوا لوز، يعني ما كتبقاش سورتو ملي كتكوني دايره الفولاغ كتبقى تدبري شنو نزيد شنو هذا، كتكون فريمون خفيفه. مانيش عارفه عند مروه بالضبط، عند مروه الحاجه اللي كتعجبني كتكون بلو ماري، لاحظتها. يعني اغلبيه الحوايج كيعجبوني مروه كيكونوا بلو ماري، ما عرفتش علاش. هي كتبان هكذا سامبل ما فيها حتى شي حاجه، ولكن تحت شوف لي الديتاي تحت واعر بزاف. هذا هو فريمون اللي داير كاع الزين تاع لا شوميز. دونك داير بحال هكا كيجي غزال بزاف، فيه هكذا دي ديتاي. وهذا لا هذا ديالهم، هذا البروش هذا ديالهم لاصق فيه. دونك هذه عجبتني بزاف. هنا جيب لتحت على اليمين، هي غادي نوريها لكم هكذا عن قرب باش تشوفوها، غزاله بزاف. وهذه حتى هي ما كانش غاليه، يمكن كانت دايره 150 درهم ولا بحال هكذا. دونك ماشي غاليه بزاف، لا كاليتي زوينه. انا كيعجبوني صراحه لي شوميز مع المروه. شوميز اخرى حتى هي من لا مارك كيتو، ملي كتشوفها اول مره تعجبكش بزاف بزاف. ستيل شويه قديم، فيها المارون الغوج الجون، مي صراحه تيقولي ملي كتلبس كتجي زينه. بيان سور ما غاديش نلبسها مبلعه، كنتخيلها بلوتو ستيل كيمونو، يعني مع شي جين شي بودي مثلا ودي بوت في المارون، ولا مع شي شال يعني تجي مفتوح بحال هكذا تجي حسن تجي زوينه. وهي طويله، هذه واش عجبتني باسكو فريمون طويله. شوفوا دونك كتلبس مثلا حتى هي لوز هكذا مفتوحه فوق لوز، كتجي غزاله بزاف. دونك هذه ما خديتهاش غاليه بزاف، خديتها شي 120 درهم. نوريكم واحد تاع لي طابلي صراحه ما خديتهمش انا، ولكن توصلت بهم لو سيت جوميا ماركت. جوميا ماركت اللي هو كايمو ولا كايمو القديم ولا سميتو جوميا ماركت. دونك اتصل بيا واحد السيد اللي كيبيع لي طابلو في هذا السيت هذا في انستغرام، واقترح عليا انني نجرب جوج نتاع لي طابلو من عنده، وي افيك بليزير. ديجا باسكو ملي شفت شويه في لو ليان لي صيفط لي دونك شنو كيبيع حوايج غزالين بزاف على حساب كل واحد ولو غو ديالو. كاين بالنسبه للبيوت، كاين بالنسبه للكويزين، بالنسبه لي صالون، الشوا عنده كبير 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 بزاف. داكشي غزال صراحه. هاد الطابلو اللي بلوتو فيه لي كولور اللي كيجيو مع البيت ديالي، كما كتعرفوا كنموت في الفيولي، كنبغي الموف. دونك هذه كولور اللي كيوالموا البيت النعاس نتاعي. خديت طابلو اخر اللي فيه بلوتو دي كولور مختلفين ديما تاع الوريدات وهذا غزال بزاف. دونك عجبوني صراحه، سورتو رابور كاليتي بري كوميم مزيان. بالنسبه لي كارت كيجيو تري بيان اونبالي، كيوصلوا مزيان. انا صراحه وصلوني مقادين مغلفين مزيان.
واحد فتحته راه مرايه، واحد ها هو دونك كيجي هكذا في بابي سلوفان كيجي مقاد مغلف مزيان. دونك هذا هو الطابلو الزوج. رابور كاليتي بري صراحه مزيانين، كوميم لا كاليتي ماشي واو يعني كما قلت لكم راني وريتكم في الفيديو كيفاش كيجيو دايرين، ولكن مثلا بحال هذا الكادر هذا مثلا كان تاع 160 درهم، كان تاع 130 درهم. شكيلات اللي هما زوينين بحال انا درت هذا كما كتشوفوا كيبدل الستيل تاع البيت هذا كيجي زويون، ولكن كما قلت لكم راه وريتكم لا كاليتي في لا فيديو كوميم الي با مال لا كاليتي. صراحه انا عجبوني بزاف. كنت باغيه هاد لا كولور هادي مي سينو كنت نختار بزاف اخرين، كان عاجبيني واحد السلت اخرين مي كانت خصني هاد لا كولور للبيت ديالي فريمون زوينين بزاف. غنخلي لكم بيان سور لو لين في لا بار دانفورماسيون باش تلقاوه ديريكتومون لو لين ديالو في لو سيت جوميا ماركت. الناس كانت هذه لا فيديو اول مع لا بيل منى داشين مروكم بوتي كندا. كيف ديما تلقاو لو لين د لاشين ديالها ولا فيديو ديالها في لا بار دانفورماسيون باش انكم تمشيو تشوفوها وتشاركوا في القناه ديالها. كلشي المعلومات اللي قلت في هذه لا فيديو هذه واللي ما قلتهمش كلشي حتى هما في لا بار دانفورماسيون باش تلقاو الاجوبه تاع لي كيسيون ديالكم الا كان كيهمكم الامر. دونك في هذه لا فيديو كنحاول نبارطاج معكم شي حويجات اللي هما ا بيتي بري رابور كاليتي بري كيكون، حيت كوميم كنبغي دي فوا حويجات كيكونوا رخاص ولكن كوميم كنبغيو تكون لا كاليتي. دونك جيسبر تكون فاتكم بارطاجيت معكم دي بون بلون حويجات اللي نتمنى انهم يكونوا يعجبوكم. بالنسبه لهاد لا فيديو الفيديو ما جي ان شاء الله غنبقى نصور في هاد البلاصه هادي، بدلت الكادر حتى الضو مابقاش الضو تاع الشمس دونك دايره لي زيكليراج. جيسبر تكون احسن لا كاليتي. ما تقولوا في لي كومونتير كي جاكم هكذا احسن ولا قبل. دونك جاتون نقرا لي كومونتير ديالكم نعرف الراي ديالكم. انا صراحه عجبتني جو مي سون اليز حيت كوميم الضو كاين يعني الشمس ما غاديش تمشي غادي تجي. دونك فوالا كنحس هنايا احسن. دونك قولوا لي في لي كومونتير نقراو ونعرف الراي ديالكم حتى نتوما. كتطلبوا مني بزاف ندير لكم دي فيديو جيسبر انها تكون فاتكم صراحه. تو مي ريزو سوسيو فيسبوك سناب شات وانستغرام تلقاو في لا بار دانفورماسيون. الى اول مره كتشوفوا هاد لا فيديو هذه متاش انكم تشتركوا معنا باش يوصلكم الجديد نتاع كل فيديو. لايكيو هاد لا فيديو اول بيسكو فوالا الا عجبتكم نبقى ندير لكم ان شاء الله اكثر من ناخذ حويجات. وتخلي لي كومونتير باسكو بيان سور اكثر حاجه هي نقرا لي كومونتير ديالكم نعرف الاراء ديالكم. وانا ان شاء الله نتلاقاكم قريب بزاف في بروشين فيديو. جو في بلان بيزو تهلاو براسكم بزاف. باي باي.